énorme. Merci beaucoup les amis, merci les comédiens, merci l'équipe technique, ça a été pas annoncé. Pas de tournage. Merci à tout le monde, merci au public. Fin de tournage. Ok, fin de tournage les amis. انت معانا انت يا بس اعطيك كاميرا سعيد بلاتي يا سعيد شكرا شكرا مريني شو اسمه مريني اسمح لي اسمح لي مش تريني نجمع الحفاظ ديالي عاوتاني شوية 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 Bon tournage, merci. الواحد بان تورناج شكرا بزاف في زعما بان تورناج بان تورناج انا مازال غادي نصور مازال على فيو تسناونا ان شاء الله نايدة غادي تكون نايدة ديال بصح ولا ما نايدة نوضوها عادل بارك الله عليكم ميرسي لي زامي عواش بارك الله عليك ميرسي انفينيمون C'était fantastique où tu as rencontré Alain Azouine. أهم حاجة في تورنج هو أننا تعرفنا على المزوينين درنا بروجي زوين تعاوننا خدمنا ضربنا تمارة جرينا وكان الحمد لله ونشكرو صافي أن كرون بليزير كان تورناج كان تورناج زوين بزاف كنا عائلة فرحنا بزاف والفيلم طوب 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 واعر انتظرو غادي يكون واعر واعر Ceci est une fin de journée. Merci.